نواصل معكم ضيوفنا الكرام المشاركات الشعرية المعدة بهذه المناسبة بقصيدة مع الشاعر أحمد بن نشاط البناتي السلمي، وليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا، ورحب بضيوف البقلة من كل القبائل من سليم وخارج سليم، وأقول مرحبا حياكم الله، وبارك لفرسان هذه الليلة، وأقول لهم كما قال المصطفى عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكم في خير. يا هاجسي فيما قفي جمني، الفكر حر في يدك عنانه، عطني من الشرد جزال الشرد، ترقى بذائقة الشعر ووزانه، أكبر من الناقد ولا هي حوله، واغلى من الياقوت والمرجانه، تجذب خيال الشاعر المتمكن، ويصغي لها الجمهور كل اذانه، ابيات شاعر ضاري بالجزله، وغير الجزاله ما يقول لسانه، من راس ابوي ووارثه من جدي، ولا خاب رجل مجود السي سانه، سلام سنه والسلام مبدى، خير الكلام ومبتدى قيفانه، عني وباسمه للمقام ارحب، يا مرحبا عد الحيا ومزانه، في محفل كل تعلنا لاجله، من طيب داعينه لفوا ضيفانه، في حلال ربع يكسبون الطاله، تاريخهم يبقى رفيع شانه، أهل الشجاعة محتمين الهية، يوم اللقا والخيل من فرسانه، تلقى الكرم والمعرفة والطنخة، فالمدلشي جينات من جدانه، تلقى الكرم والمعرفة والطنخة، فالمدلشي جينات من جدانه، أبى أختصر في بيت يا سامعني، حميه من زوده ومن نقصانه، ألاد مدلش مثل قصر المصمك، وانتم يا ذي رواد ساس أركانه، ألاد مدلش قصر عالي صيته، وانتم يا ذي رواد ساس أركانه، أهل الوفا والطيب وأهل النخوة، والبيت ما يبنى بلا عم دانه، في راي شيخ سيرته معروفة، ابن جبر والعلم له ضمانه، حليم متعلم خلوق ودين، والنور في وجهه دليل إيمانه، حليم متعلم خلوق ودين، والنور في وجهه دليل إيمانه، كليم سبله ما يمد الهزله، في وجه ضيفه ما عقد حزيانه، حكيم في كل الأمور محنك، رايه يصيب ولاصطغى ميزانه، الكفو مكسب للشعر وبحوره، وبيت في غير الكفو ما له خانه، ياسر وياسر من رجال الفزعه، فيها الكرم والمعرفة عنوانه، ياسر طويل ذراع راعي فزعه، فيها الكرم والمعرفة عنوانه، لا قيل عبد الله توفى قولوا، لا بالله الا حي عانه عانه، وارث جميع صفاته المحمودة، من دون قاصر في جميع اخوانه، قلته وانا كل الحقائق عندي، ولا جيب قول الله على بر هانه، وصلوا على الهادي شفيع الامه، واختامها ذكر الولي سبحانه. اللهم صل وسلم.